وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. انت رجلك متعوره؟ الحمد لله. رجلك متعوره؟ عامل فيها عملية الحمد لله. عامل فيها عمليه وواقف على رجلك كده؟ حبيبي والله هات لي كرسي يا عم. كل ما واقف بقرا قران مش بتعب الحمد لله. طول ما انت واقف بتقرا قران مش والله بتتعب؟ العظيم حتى لو بقرا ساعه اليوم كله مش بتعب الحمد لله. انا عايزك بعد ما تشوف المقطع ده تقول انا ما عنديش حجه لان انا ما حفظتش قران، ما عنديش حجه ان انا اقرب من ربنا، انا ماشي سليم معافى صحتي في بدني في اسرتي، ما عنديش مشكله، ربنا عاطلك كل شيء وميسر لك كل شيء، ما بالك الطفل الجميل والشاب العظيم اللي هيكسر الدنيا ويزلزل العالم كله ده. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته يا جدعان، ازيكم عاملين ايه؟ انا جايب لكم النهارده معجزه تاريخيه سأتحدى بها العالم كله. يوسف يا جدعان دخل عندي وبعت لي مقطع فيديو، انا اول ما شفته قلت ايه ده؟ ربنا بيحبني اول الدرجات دي ان انا اشوف الجمال ده. حبيبي والله اقسم بالله يا ابني انت احسن من اي حد. حبيبي والله تسلم. والله ما بهزر، انت احسن مني انا يا عم. لا ما مش الجزاج يعني والله العظيم يا عم انا جنبك مفيش حاجه، كفايه تواضع. كفايه تواضع يا عم يوسف. حبيبي والله تسلم. حبيبي يا يوسف، هتسمعنا ايه بقى النهارده؟ هسمعك ان شاء الله. قول بقى قرآن باذن الله. احسن حاجه في الدنيا، قول توكل على الله. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. ايه ده يا يوسف يا ابني؟ اقسم بالله انا قلت هتحدى بيه العالم ومحدش صدقني. اقسم بالله اسافر بيك بلاد يا ابني، اسافر بيك بلاد واعدي بيك محيطات وبحار وانهار وكل حاجه. جسمي اشعر والله العظيم اتنفضت من مكاني اول ما انت بعت لي المقطع بتاعك يا ابني. مش طبيعي انت، والله انا عايزك تبقى ماشي كده في الشارع تقول انا احسن من اي حد، انا حامل لكتاب الله. انت عندك كام سنه يا يوسف؟ انت معجزه يا يوسف. انت مالكش حل يا يوسف، حتى الكلام بتاعك جميل. طبعا يوسف يا جدعان عنده قناه على اليوتيوب وعنده قناه على الفيسبوك. احنا عايزين القناه دي تبقى اعلى من قناه رمضان الطوخي واعلى من قناه اي حد. ده شوف حتى الكلام بتاعه رهيب. يوسف قول لنا كمان حاجه. قول انا عايز اعيط، انت عيطتني واقسم بالله في المقطع اللي فات يا يوسف عيطني. قول يا يوسف. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق
إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ عليك يا يوسف، عليك يا يوسف وعلى جمالك يا ابني. انت قارئ عالمي، انت قارئ عالمي اقسم بالله. انت رجلك متعوره؟ لا الحمد لله. رجلك متعوره؟ عامل فيها عملية الحمد لله. عامل فيها عمليه وواقف على رجلك كده؟ حبيبي والله هات لي كرسي يا عم، هات لي كرسي. لا والله شرف. لا والله شرف. والله شرف، يعني والله انا شرف ان انا اقرا القران. انا اسد كل ما واقف بقرا القران مش بتعب الحمد لله. طول ما انت واقف بتقرا القران مش والله بتتعب؟ العظيم حتى لو بقرا ساعه اليوم كله مش بتعب الحمد لله. يا ابني هات حضني يا ابني، يا ابني هات حضني يا ابني اقسم بالله انت حاجه رهيبه حبيبي والله. يا ابني انت مدرسه حبيبي والله. والله العظيم. يا جدعان انتوا فين؟ ايه الحجه اللي عندكم؟ يعني انا عايز افهم، واحد عنده 10 سنين 20 سنه 30 سنه 40 سنه 50 سنه 60 سنه وصلت 70 سنه، انت عندك حجه ايه؟ عامل عمليه واقف على رجله وبيقول لك انا بقرا القران. لو اقرا القران طول النهار انا ما عنديش اي فرق. يعني انا عايز افهم ايه ده؟ انت يعني ما عندكش حجه. انا عايزك بعد ما اشوف المقطع ده تقول انا ما عنديش حجه لان انا ما حفظتش قران، ما عنديش حجه ان انا اقرب من ربنا، انا ماشي سليم معافى صحتي في بدني في اسرتي، ما عنديش مشكله، ربنا عاطلك كل شيء وميسر لك كل شيء. ما بالك الطفل الجميل والشاب العظيم اللي هيكسر الدنيا ويزلزل العالم كله؟ ده مش طبيعي ده يا جدعان. اقسم بالله الحاله اللي انا هو شايفها والنموذج اللي انا شايفه قدامي ده مش طبيعي. ده مدرسه ناخده منها معلومات ونكتبوها ويتعمل منها افلام وثائقيه والناس مش هتصدقها، تقول لك لا ده القصه دي مش حقيقيه، ده خيال علمي، لان مفيش كده اصلا. يوسف حاجه تانيه، طفره في مصر المفروض تتشال فوق الراس. يا ابني لو انا اعرف انت بيتك فين انا كنت جيت لك لحد عندك. انا اسف ان انا خليتك تجيلي يا ابني، احنا كلنا نقولك اقسم بالله العظيم يا ابني. يعني انا مش عارف في ايه، ادب واحترام واخلاق فعلا. يوسف المدرسه اللي ناخده منها معلومات. سمعنا حاجه تاني. انا بس عايز اجيب لك كرسي عشان خاطر رجليك ما توجعكش.